السلام عليكم متتبعي قناة حسام الاعمال المتنوعه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير والاحوال طيبة، ودائما نلقاكم في افضل الاحوال. بالنسبة لرشمه اليوم ان شاء الله بالعقده الفرنسية، فيها شوية ديال الرباطي في الجلابه. انا خدمت الصدر ودابا غادي نخدم الكميم، ولكن ما غنديرش لا راندا لا والو، غادي ندفع الخياطة. انا غنخدم غير الطرز. هذه هي الطريزه هذه، تقدروا تدخلوا العقيق في هاد ال partie ات هادو، المهم لكم الاختيار، اولا كاملة ديروها بالعقيق. المهم بالنسبة لهذا الموديل ها هو كيف ما كتشوفوا بالرباطي، كيف ما كتشوفوا معايا كله بالعقده الفرنسية. هذا هو الموديل، نتمنى من الله انه ينال اعجابكم. انا غنشارك معكم غير شوية منه بحكم العقدة الفرنسية باينة، وهذا انا عجبني الموديل وبغيت نشاركه معكم. الرشمه كيف العادة مني غنسالي البياسه غادي نصور لكم الرشمه مع التطبيق ديالها وغنحطها لكم في الانستغرام، في la page فيسبوك، وحتى في تيك توك بالاسم ام حسام طبعا. المهم غادي نبداو على بركة الله باش ما نطولش عليكم بزاف. عندي الخيط انا دايرة على 4، دايرة الخيط على 4، وغادي ان شاء الله وغادي نبدا معكم. انا بادي هنا غنخلي هذه ونبدا معكم هنايا، ونبدا معكم باول حاجة هي هاد هنايا هاد الخدمة اللي بالرباطي. كنجي هنا في الوسط، الخيط بروم شوية، ماشي محلول وماشي مبروم مزيان. وغادي نجي غنبدا كنمشي بالجهة، كنجي الوسط وكنمشي باش كيجيني عبر واحد. اما بلا بديت من الطرف يقدر تجيني شي défaut في الوسط، يعني كنحاول انني نخدم من الوسط جناب باش ملي كيجي العيب كنقادو. كنمشي فحال هكا. بعتها وغدا نهبط معها بنفس الطريقة من الجهة الاخرى. المهم صراحة يعني بالنسبة لهاد العقدة الفرنسية، هاد ال partie هادي اللي درناها بالرباطي كتخرج الرشمه. ممكن هاد ال partie هادي ما ديروش الرباطي، ديروا العقدة الفرنسية المهم غير هو غتجي كلها. المهم انا مع صراحة يعني هكا ملي كديري شوية الرباطي مع العقدة كيجي زوين، تيخرج الرشمه. وبالنسبة حتى الالوان، بالنسبة لهاد السيدة هادي دارت لون في اللون. بالنسبة انا كصراحه كنفضل يكونوا هكا الوان، يعني مثلا هاد ال partie هادي تكون بلون وهادو بلون باش كتبان الرشمه اكثر. ودابا غادي نبدا. بالنسبة للطريقة كندير جوج ليات وكنكمل غادي بالصف بالصف، يعني كندير الاطار هو الاول، كنجي كندير حبه على حبه. كنمشي مع الاطار ديال الرشمه هو الاول، هذا فاش كندير الوسط. كنلوي جوج ليات، انا دايرة الخيط على 4، كنلوي جوج ليات، درتو الخيط على 3. بغيتو يجيكم الحبة رقيقه ديروا على جوج ليات، يعني الخيط على 3. بغيتو تجيكم هكا عادي غديروه على 3 ليات، لكم الاختيار. انا كنقول العوض فاش غندير الخيط رقيق ونديرو على 3، اللهم 3 ليات، جوج غاجينا رقيق بزاف. صافي غنبرك انا والرشمه ما نتحركوش. يعني كندير الخيط على 4 وجوج ليات.. حتى الناس اللي بغاو يتواصلوا بيا معايا في تيك توك، الاسم هو ام حسام. بالنسبة للرشامي، يعني الناس اللي باغيين الرشامي كاين يعني كاين la page فيسبوك، وكاين انستغرام، وكاين تيك توك. وانا غنحطها في المنتدى ديال القناة، الناس اللي عارفين غنحطها في المنتدى ديال القناة او ال community ديال القناة ان شاء الله. ملي كيتسالى ليا الخيط كنعاود ندير خيط جديد. كنجي هنا شوية الوسط ماشي في الجنب، وكندير هكا، كنكون قريبه لهذاك الخط ديال الرشمه وكنخدم. هنا جرات ليا هاد الغرزه اللي ساليت فيها، غنعاود ندير وحده اخرى لانني خصني نحيد الخيط اللي لتحت. ملي كندور الاطار انا غنوصل معكم غير هنا، يعني حتى الطريقة ديال التعمار غنخدم معكم هاد القنيته هادي. ملي كندوروا الاطار الطريقة كيفاش، يعني التعمار ديالها صراحة عادي، غير هو كتمشيو بالصف بالصف باش كتجي الخدمة متقونه عامرة وكيجي الموديل زوين. une fois دابا كملت القنت، نرجع هنا صراحة ما عنديش الوقت، mais كون درت معكم live ونبقاو هكا، يعني كما نقولوا حديث ومغزل. انا خدامين وكنناقشوا، واللي عنده شي تساؤل تخليه لي في التعليق، ماشي مشكل. الطريقة ديال التمر هو انني غنجيب بحال مثلا انا عندي القنت، ما غاديش نجي ندير هنايا ما بين هاد الجوج لان غادا تخسر لي ديك القنيته. غنجي هنايا غنهبط شوية لتحت باش كنحاول نعمر وكنحافظ على هاد القنت. ونجي دابا ندير هنايا هاد هكا ونبدا نزيد، نبقى غادي وكنمشي على حسب العرض اللي عندي في الرشم بحال هكا. المهم انا غنكمل هنا ندير معكم هاد البلايصه هادي كنمشي فحال هكا، خيط على 4 رباطيات. كنمشي على حسب الرشيم اللي انا دايرة. من غنوصل للقنت ما غاداش نقنت، هو انني غادا نديرها هكا بحال هكا صافي، ونرجع نكمل القنيتات ديالي بحال هكا. هذه هي الرشمه، نتمنى من الله تكون على خير وبخير. ان شاء الله مازال غنشارك معكم رشيمات اخرين، رشمه ديال ال point de croix ورشمه ديال الرباطي، وغنشارك معكم حتى الراندا بالبرشمان كيف ما كنت déjà معوده كندير معكم ان شاء الله باذن الله. غادا نشارك معكم عاود شبيكه. صافي غنكمل بحال هكا حتى غنسالي الرشمه ديالي ان شاء الله، وغنشارك معكم. قلت لكم غندير فيديو un short غنديرو صغير فيه الرشمه والرشمه والتطبيق ديالها، وغنديرها في المنتدى ديال القناة وحتى على المواقع التواصل الاجتماعي ديالي اللي هي تيك توك والفيسبوك والانستغرام. بحال هكا غادي نمشيو ان شاء الله باش غنحصلوا على هذه النتيجة هذه. كاين واحد الحاجة اخرى، واحد الفكرة اخرى، سمحوا لي غادي ننساها. بعدا يعني الناس اللي كيبغوا اللون في اللون، اولا ممكن تدخلي واحد اللون ياك، وانتي ما بغيتيش تخدميها بداك اللون غير يكون خفيف، شنو غادي ديري به؟ هو انك غديري به الاطار، انا بلاتي عندي حدايا الحرير لون اخر، انا نشارك معكم الاطار. وهذا الاطار هذا هو من الافضل ديريه في الاول. من الافضل يكون هنا في هذا الخط هذا ديال الرشمه، يكون في الخط ديال الرشمه. عاش كديري الحبيبة الوسط هذا. تنشارك معكم رشمه، ندير معكم واحد هكا partie باش تشوفوا الطريقه. هو انكم دوزوا الخط الاول بغرزه مثبتة ولا غرزه سلسلة هو الاول من جناب، عاد فاش تعمروا باللون مغاير غيعطي واحد اللمسة زوينة صراحه. هو ان داك الخط هكا بلون مغاير والوسط عامر. نتمنى من الله تفهموا الفكرة ديالي، واللي ما فهماش خلوا لي تعليق باش نحط لكم une vidéo بوحدها. كتعطي واحد المنظر زوين صراحة في البياسه. هذا هو فيديو اليوم، نتمنى من الله ينال اعجابكم وشكرا على المتابعه.